كلشي بدا projet وصلنا في l'agence اللي كنت خدام فيها، بحال كاع les projets اللي تيجيونا من عند ال client، حتى ولات حلم، ماشي غير خدمة وماشي غير festival. هذه حكاية ديال الناس جمعتهم نفس la passion ونفس الحلم. نهار ورا نهار كتبنا حلقات ديال التحدي والتقدم. كاين اللي سهر، كاين اللي عيا، كاين اللي حس في شي وقت بلي هادشي معقد، وكاينين الناس كاع اللي abandonnaو ونزلوا يديهم وما قدوش يكملوا معانا. انا كنت من الناس اللي دازوا من كاع هاد المراحل، ولكن قديت نسيطر على العاطفة ونقول ما يمكنش عمري كامل وانا تنحلم تجيني فرصة اللي نخدم فيها الخدمة اللي تنعرف ليها، اللي هي la communication وال marketing في ال domaine اللي تيعجبني اللي هو l'événementiel، ونزابي. هاد الفرصة ما تتعاودش جوج مرات. قليل الناس اللي تجيهم l'opportunité ديال ي fusionnerو بين la compétence و la passion. دوزنا ضغط قاسح بزاف، وبزاف الناس كانوا تيحاولوا يدمرونا بكاع الجهد اللي عطاهم الله من المحيط الخارجي ومن المحيط الداخلي. شفنا le résultat وافتخرنا به وبكينا بالفرحة. هذه غير البداية ومازال مازال.